إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. بسم الله الرحمن الرحيم. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. صدق الله العظيم. قطوف من حدائق الإيمان. تقديم شحات العرابي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم معنا في حدائق الإيمان الزاهرة، نقتطف من كل بستان زهرة، ومن كل قول حكمة، ومن كل نبع قطرة. قطرة من نداك تروي غريم. اعلموا إخوة الإيمان أن الله جل ذكره ذكر النفس في أكثر من موضع من كتابه بمعاني كثيرة، كلها تدل على الحذر من النفس. أخبرنا المولى الكريم أنها تميل إلى ما تهواه مما لها فيه من اللذة، وقد علمت أنها قد نهيت عنه. ثم أخبرنا مولانا الكريم أن من نهى نفسه عما تهوى فإن الجنة مأواه. قال الله تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. النفس تشكو ومن يدري بما فيها سواك يا خالق الدنيا وباريها. أحب الكلام إلى الله أربع: سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، لا يضرك بأيهن بدأت. وذكر الله غراس طيب وثمر حل في جنات النعيم. من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم عليه السلام ليلة أسري بي فقال لي: يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام، وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. في الليل يا ربي وفي الأسحار أدعوك يا الله وأنت الباري. قال محمد بن الحسين: بلغني عن شيخ من المتعبدين أنه كان له ورد من الليل يقومه، فتوقف عن ورده ذات ليلة قال:
فإذا أنا بجارية قد وقفت على رأسي كأن وجهها قمر، وبيدها رق وفيه مكتوب، فقالت: أيها الشيخ، أتقرأ؟ قلت: نعم. قالت: اقرأ ما في هذا. فأخذته فقرأته، فإذا فيه: ألهتك لذة نومة عن خير عيش، مع الخيرات في غرف الجنان، تعيش مخلدا لا موت فيها، وتنعم في الجنان مع الحسان. تيقظ من منامك، إن خيرا من النوم التهجد بالقرآن. قال: فما ذكرتها ساعة إلا ذهب عني النوم. أنت جاهي فلك العتبى إلهي، أنت ربي وأنا أقررت يا رب بذنبي. يقول الإمام علي: لا تكن ممن يرجو الآخرة بلا عمل، ويرجو التوبة بطول الأمل. إن مرض ظل نادما، وإن صح أمن لاهيا، يخاف على غيره بأدنى من ذنبه، ويرجو لنفسه أكثر من عمله. إن عرضت له شهوة أسرع إلى المعصية وسوف التوبة. يصف الصبر ولا يصبر، يرشد غيره ويغوي نفسه، تغلبه نفسه على ما يظن، ولا يغلبها على ما يستيقن. أدعوك عفوا، أدعوك